شباب، راح اراويكم بيضة هنا بهذا الزرع، باع انتظروني. باع شباب، لا هي بيضة دجاجة، احتمال بيضة هذا القطة لو بيضة هاي الحجلة. شو تقولوا انتو اصحاب الخبرة؟ اكثركم تقولون هاي الزرع شلون مخضر، غير هاي مسوي لنا طاقة شمسية، باع الشمس منها تلوحه. وسبحان الله، عندي هذا الكوكتيل، باعوا له شباب، شوفوا شباب، لون اسود. شباب، شو تقولون؟ اخذه اسوي ربه؟ يصير هيجي لو ما يصير؟ واتحداكم ايش كم واحد هسه يعني كلهن سود ما شاء الله. شباب، خلي اراويكم هاي، شوفوا ايش قد مبيضه، اللهم صل على محمد. يلا، واتحداكم ايش كم بيضة. عند اكثر الطيور يحبن هنا البيضة. شباب، اذا تشوفونها من يمكم قولوا لي، لان كلش بعيده. شباب، هذا الكناري يحب الشمس، طبعا اثنين عندي كناري، هذا cockatiel. شباب، والمشكلة هذا القطع ما اعرف النثية من الفحل. اللي عنده خبرة شلون اعرف النثية من الفحل خلي يكتب لنا بالتعليقات. ايش بيه هذا؟ شباب، ما بقى لنا شيء وندخل 800 K، يكتبوا لنا الف مبروك، الخاطر هذا طويل.